هيدا ال poster هو دعوة لتحضروا فيلم فيتامين. بس تيجوا تحضروا فيلم فيتامين بتكونوا عم تشجعوا السينما بلبنان، بتكونوا عم توفونا التعب يلي نحن عم نتعبه كرمال انتم تكونوا مبسوطين. كونوا كتار وطلعوا على الصالات السينمائية بلبنان واحضروا فيتامين، لأنه نحن بنحبكم، حبونا شوي بس.